مناشده الى رئيس الوزراء المحترم، الى محافظ ديالى المحترم. تقبلون اجي من دوامي القى بيتي مفلش؟ اجاني تليفون الساعة ب3، او عفوا البارحة 3 الظهر، قالوا بيتك تفلش. ليش؟ شنو اللي سويته حتى بيتي يتفلش؟ اناشد رئيس الوزراء والى محافظ ديالى المحترم، اذا تقبل هاي الوضعيه، انا ما اتوقع انت ترضى ولا رئيس الوزراء يقبل. انتم مسؤولين علينا، مثل ما الاب مسؤول عن اسرته، انتم مسؤولين على هاي كل اللي يصير. اذا تقبلوها بيتي يتفلش، اجي من دوام والقى بيتي مفلش، فهذا ما اعرف بعد شنو اللي احكي، بس والله ما تقبلون. رئيس الوزراء والى المحافظ ديالى، اثنينكم ما تقبلون، واثنينكم راح توقفوا لي ان شاء الله. تقبلون بهاي الوضعية يتفلش بيتي؟ يقول لي والله ابو شفر ضربه بالغلط. شلون ضربه بالغلط؟ ضرب لي سياج لو ضرب لي سقف كامل؟ ليش؟ من اللي يعوضني؟ انا هسه يعني صافن، والله البارحة صافن بالليل، اقول شلون باكر عقبه ابني يكبر يقول شنو قدمت الي؟ شو اقدم لك؟ هذا البيت المفلش؟ مناشدتي الى رئيس الوزراء والى محافظ ديالى المحترم، تتخذون اجراء بخصوص هذا اللي صار. انا هم ابنكم وادري بيكم ما تقصرون، ومناشدتي لكل الاصدقاء واخوتي انه هذا المقطع يساعدوا لي اياه.